ازيكم يا جدعان؟ ان شاء الله النهارده يكون اول فيديو لينا على القناه، وان شاء الله نستمر. والنهارده هعمل فلتر من فلاتر المشاهير. فلتر بيتعمل اسمه ذا سي على برنامج اللايت روم. البرنامج ونخش نختار الصور بتاعتنا، بندوس على علامه اضافه صوره الاول، بعدين بنخش نختار الصوره. انا طبعا بختار صور كتير، انا يعني هعمل الفلتر بعد كده على صور كتير يعني. في الاخر هتفهموا. نخش مثلا على صورة محمد صلاح الاولى دي، هنفتح اللايت. لا، الاول هنقلب الجهاز عشان يبقى الشاشة اوضح. نفتح اللايت اللي هندوس على علامة الشمس اللي في الجنب دي، نخلي الاكسبوجر على 70، وهنعمل الكونتراست على 19، والهايلايت هنخليها -100، الشادو هنعملها على 100 عشان المناطق الغامقة تبقى افتح. هنخلي الوايتس على 51، والبلاكس هتبقى على 59. بعدين هنخش على الكيرف، العلامة اللي فوق على اليمين. ايوه، انا حطيت دايرة عليها. ندوس على الدايرة البيضاء، وهنحدد عند كل تقاطع ما بين مربع بنقطة على الخط، وابدأ اعملهم زي ما انا اعملهم بالظبط. خلصنا، هندوس دان، وبعدين هنخش على العلامة اللي تحتها على طول، اللي هي بتاع الألوان. التنت هنسيبها 0 زي ما هي. هنخلي التنت -13، والفيبرانس لسه الفيبرانس هنخليها 40. ثواني بس، خليها 40. وهنخلي الساتوريشن -18. هندوس على ميكس، وبعدين هنخلي الأحمر، هنخلي الهيو 8، وهنخلي الساتوريشن 49، والليمينانس هنخليها 26. هنخش على تاني اللون اللي بعده، هنخلي الهيو -9، وهنخلي الساتوريشن 31، والليمينانس هنخليها 22. هنخش على اللون الأصفر، هنخلي الهيو -10، وهنخلي الساتوريشن -100، وهنخلي الليمينانس 22. بعد كده هنخش على اللون الأخضر، الساتوريشن هنخليها -100، والهيو هتبقى -12، وهو الليمينانس هتبقى 32. نخش على الأقوى أو اللون السمائي، نخلي الهيو 90، وهنخلي الساتوريشن -54، والليمينانس هنخليها 25. نخش على اللون الأزرق، نخلي الهيو -37، والساتوريشن هنخليها -24، والليمينانس هنسيبها 0 زي ما هي، ومش هنلعب في بقية الألوان. هندوس دان، بعدين هنخش على العلامة اللي بعدها، هنخلي الكلاريتي -12،
والديز هنخليها 10، والفينتا هنخليها 4. بعدين هنخش على الايقونة اللي بعدها المثلث دي، هنخلي الشاربنج 12. الشاربنج 12، وهنسيب كام واحدة وهننزل على النويز ريدكشن هنخليها 6، وهنسيب برضو نخش على الكالر نويز ريدكشن هنخليها 4. الأيقونة اللي قبلها، وهنخش على سبيلت تون، المؤشر ده بنحركه يمين وشمال، الهايلايت بيزيد ويقل، وفوق وتحت الساتوريشن اللي بيزيد وبيقل. فاحنا هنخليه الهايلايت 142، والساتوريشن هنخليها الساتوريشن هنخليها 17. وهنخش على الشادو هنخليها 300، هنخلي الشادو 300. ثواني بس ما تظبط معايا. هي بس بتاخد وقت السبيلت تون كده. ثواني بس، بقت 343 والساتوريشن 16. بس كده نقول دن كده. الفلتر خلص، البريست خلص او البريسيت خلص. طبعا شايفين الفرق قبل وبعد. دلوقتي هخش احفظ الفلتر، بدوس على ال3 نقط اللي فوق، وادوس على كريت بريسيت، وبكتب اسم الفلتر اسمه ذا سي اي بي. وندوس علامة صح. هنخش بقى نشوف الفلتر اتسيف ولا لأ. نخش على العلامة دي اللي هي الدايرتين في بعض. بس معلش بس جيت على فلتر بالغلط. هنقلب الفلتر بتاعنا موجود اهو، ذا سي اي بي. دلوقتي هندوس على علامة صح، ندوس على ال3 نقط واعمل كوبي، اخد الاعدادات اللي انا عملتها دي كلها نسخ، واخش اعملها على صور تانية. ممكن برضو اخش اعمل الفلتر على طول اهو، في علامة في كلمة باست سيتنج ادوس عليها، الفلتر بيطبع على طول. فرق قبل وبعد، فور اند افتر، صورة تانية، باست سيتنج، فرق واضح. صورة تالتة الصورة دي احنا عملناها في الاول. وبس كده، اتمنى قبل ما تخرج من الفيديو دعمني بلايك، اشتراك، وفعل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.